السلام عليكم اعزائي المشاهدين ومرحبا بكم في حصتكم ضحكه ولعبه. اليوم رانا في ولاية تلمسان، رايحين نشوفوا اليوم المشاركين تاعنا، الاجابات تاعهم، نسمعوا من عندهم شوية حكايات. ما لا قعدوا معنا. Bon شوف، نعطيك سؤال. طلع سؤال خفيف اللي يدير عليه برك. صح، وكان تلقى الاجابة راح تربح تليفون كوندور، لما لقيت اجابه تحكي لي نكتة. D'accord. صح. السؤال تاعك يقول: من اول من قتل من المشركين في غزوة بدر؟ ما عنديش جواب. وعندك حكاية؟ ماشي، عندي حكاية. نقول لك شكون هو. قول لي. الاسود بن الاسد المخزومي. انا هذا كنقلب dictionnaire ما نلقاش. صح، اعطيني نكتة. نعطيك نكتة. واحد الخطرة قلت لك جحا طلع فوق الشجرة، طلع صباطو معاه. علاه؟ هيا قالوا له علاش طلعت صباطك معاه؟ قال لهم بالك نلقى طريق نكمل. صح. الله يسلمك. السؤال تاعك يقول: من اول من سل السيف في سبيل الله، في سبيل الاسلام؟ حمزة. حمزة. حمزة واه. متاكد من الاجابة؟ متأكد واه. هو الاولاني؟ هو الأولاني واه. الاجابة تاعك للاسف غلطه، هو الزبير بن العوام. بن عوام، شكرا. قال لك واحد بكري كان مسافر، قال لهم واش هو الباب اللي ما تقدرش تحله؟ هو المحلول. يعطيك صح. شوف، نعطيك سؤال جاوبني تربح معي تليفون كوندور، هذا هو حاول. صح، لو كان ما تلقاش جواب تحكي لي نكتة، OK؟ OK. صح. السؤال تاعك يقول: من هو اول جبار لعنه الله في الارض؟ فرعون. فرعون. واه. متاكد من الاجابة تاعك؟ متأكد. ابليس. ها؟ ابليس. متاكد؟ متأكد. ابليس. اول جبار لعنه الله في الارض هو النمرود، ماشي فرعون. صار ما كاينش. ما كاينش، معليش اعطيني نكتة. قال لك واحد النهار واحد الاستاذ خص التلميذ تاعو، قال له نهار الحد واش يقولوا له بال français؟ قال لهم dimanche، وقال له نص نهار واش يقولوا له؟ قال له demi-manche. السؤال تاعك يقول: كيف نظم الرسول عليه الصلاة والسلام المجتمع المدني؟ ما نعرف. ماشي قلت له حاجة كيما نقولوا. عاود شوف، عاود شوف، عاود شوف. كيف نظم الرسول عليه الصلاة والسلام المجتمع المدني؟ ما نعرف. سؤال واحد اخر. عندك حكاية؟ عاود شوف. عندك حكاية؟ عاود شوف. عندك حكاية؟ هيا قال لك واحد كان عنده سيارة شابة، هيا ماشي مع واحد في l'auto، قاسه واحد ب l'auto، هيا منين قاسه ب l'auto عوج له الباب شوية كيما هاك. هيا منين بدا كيما هاكا ودي قستني ومالك وكيف عملنا، قال ودي ساهله، روح من اللور من الشاكمه عاود نسفها ويعاود يرجع الباب كيما كان كيما هاك. هيا منين السيد من نيته راح حكم الشاكمه، الاخر déjà شاور وقاعد ينسف في الحق صاحبه كيما هاك، لقاه مقاري، ودي مالك شراك دير؟ ودي قالوا قاسني واحد راني غير ننسف فيها باش تعاود ترجع. مالك؟ قالوا تنسف l'auto الكاروات كاع ما محلولين. روح ليا عبا كيفاش الرسول نظم المجتمع المدني؟ دار كتاب دار فيه الحقوق والواجبات بين المسلمين واليهود. هذا ما كان حقوق وواجبات صحيح. السؤال تاعك يقول: ما هي السورة التي تسمى بالساهرة؟ سورة الفاتحة. سورة الفاتحة ماشي هي. الرحمن. ماشي هي. الكهف. دابا كاين 114 تجيبهم لي بالوحدة. البقرة. لا ماشي هي. اعطيني إجابة الأخرى. توبة. توبة. للأسف الإجابة غلطة، هي النازعات. تعرفها سورة النازعات؟ نعرفها. الله يبارك. أعطيني حكاية. قال لك واحد النهار واحد السيد هيا قاعد كيما هكا، جا فات عليه الجار تاعو، قال له سبحان الله وقتها كبرت؟ قال له البارح في الليل ما قلتش ندير، قلت نكبر شوية. السؤال تاعك يقول: ما هي أول مدينة بناها المسلمون في مصر؟ في مصر؟ القاهرة. القاهرة؟ متأكد؟ القاهرة. ماشي القاهرة. مش القاهرة؟ اسكندرية. اسكندرية؟ ايه. راح تسمي لي قالوا ولاية. ولاية تاع مصر. يعطيني كوندور. طيب. يعطيك كوندور، يعطيني جواب. اسكندرية. اسكندريه، بصح ماشي صحيحه. ماشي صحيحه. آه. امنش يعني. معليش، نقول لك ما هي. إيه. واسمها الفسطاط. فسطاط ما نعرفهاش. هيا معليش، احكي لي حكايه معك. قال لك كان واحد النهار قهوه جات قاطع الطريق ضربتها l'auto. قهوه قاطع ضربتها. صح العزيز. شوف، السؤال تاعك يقول: كم عدد الآيات في القرآن الكريم التي تحدثت عن الجهاد؟ عن الجهاد. 14. 14. متأكد من الإجابة؟ لا، مش متاكد. الإجابة هي 14 تقسيم 2 هي 7. نعطيك نكتة. أعطيني نكتة، bien sûr. قال لك خطايا مايا تبتها تشري حبه زيتون، حبه زيتون، حبه زيتون، ايام طيحت. حبة زيتون. قلت لك حبه زيتون، راحت تشري زيتون، قالت لها تشري زيتون، هي راحت من جد طيحت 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 حبه، هي عاودت ولات قالت لها عاود رجعت تجيبها، هي من صابتها مع كحلوشه ابوها، قلت لها هذيك زيتون تكل. ها؟ قلت لها بلي هذيك زيتونتك كبرت ولدك. صح. السؤال تاعك يقول: من هو الصحابي الذي اهتز لموته عرش الرحمن؟ كي توفى؟ سيدنا سليمان. سيدنا سليمان صحابي؟ ايه صحابي، ابو بكر الصديق. ابو بكر الصديق، تبدلوش، هو سعد بن معاذ. أوه، سعد بن معاذ. ما نحكي لك نكته دروك. لازم. لك مره طلبه يقراوا في الموتى القران هذوك. هيا دخلوا وقعدوا يقراوا في القران، يقراوا يقراوا، جابوا لهم عشاء، جابوا لهم طعام وجابوا لهم فوقها دجاجه. هيا ما حطهم ديك الدجاجه الضوء طفى. ما شنو؟ الضوء طفى، الضوء. اه، الضوء طفى. ايوا، هيا ملي عاود الضوء شعل ما صابوش الدجاجه. هو امام ذاك اللي يقرا القران دارها في كرشه وقعد قاعد، ما صابوش الدجاجه، قعدوا يشوفوا، ما قعدوا يكملوا في القران، قعدوا يكملوا يقراوا يقراوا، الدخان قاعد يطلع لها من كرشه. قال له: لماذا الدخان يصعد من بطنك يا صاحبه؟ هذاك عاود رد عليه قال له: اسكت يا حمار، برا نتقاسمها. Bon. السؤال تاعك يقول: من اول من تحى الرسول عليه الصلاه والسلام بتحيه الاسلام؟ من تحيا بتحية الإسلام؟ أبو بكر الصديق رضي الله عنه. لا لا. تحية بتحية الإسلام، الصحابة، من الصحابة علي بن أبي طالب. لا لا. لا، ما كاش إجابة. ما عندكش اجابه. اللي تحى الرسول عليه الصلاه والسلام الاولاني كامل هو ابو ذر الغفاري. هيا يعطيني. راه قال لك واحد راح الوهران بغى يخلع صحابه كيما هكا، هي قال لهم باللي غادي ندير لكم حاجه مازال ما صراتش، نشري لكم حاجه مازال ما صراتش. صاب واحد حط بانه كيما هكا راه عنده، شري عليه حبه، هيا كلاها من ولا المعسكر. قال لهم شريت واحد ال dessert، قال لهم صح ولا علفه تاعها كبيره بزاف، كلا جلاخ وخلال. السؤال تاعك يقول: ما هي اول عمله في الاسلام؟ أول عملة في الإسلام؟ عمله باش كانوا يتعاملوا. لا، ماشي درهم. لا، ماشي الدرهم. ماشي درهم ولا كانوا بالذهب. ماشي واعره، ماشي. دينار. دينار. متاكد من الاجابه؟ دينار. مبروك عليك، تفضل تليفون. كنت راح تبدلها، على بالي بلي كنت راح تبدلها، خليتك في الدينار مالاتك. انا كنت نقول لكم شكون يشارك. هاك، هيا قلنا كلمه. معاوده معاوده معاوده. قلنا c'est bon، تليفون راه صاحي. صحتك. الله يحفظكم، الله يحفظكم، ونشكروا كما قلت اللجنه هذه اللي راهي دايره نشاطات كيما هكا، ورانا نستفادوا كما يقول لك من هذا. تلفزيون نهار ماشي لدي. كما يقول الله يحفظهم، تلفزيون النهار، كما يقول لك الطاقم كامل، الطاقم الفني، طاقم التصوير. شكرا. هيا والله يحفظكم. شكرا شكرا. مشاهدينا، انا نقول لكم صحة فطوركم، كان الفائز معنا في الحلقه تاع اليوم. نقول لكم نتلاقاو غدوه ان شاء الله، تهلاو في روحكم، بقاو على خير.